وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر عدد ما صام صائم وأفطر. الله أكبر عدد ما ذكر الله ذاكر وكبر. الله أكبر عدد ما حمد الله حامد وشكر. الله أكبر ما سطع فجر الإسلام وأصبر. الله أكبر ما أقبل شهر الصيام وأدبر. الله أكبر ما فرح الصائم بتمام صيامه واستبشر. الله أكبر عدد ما تاب تائب واستغفر. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. أيها المسلمون عباد الله، كنا بالأمس القريب نستقبل ضيفا عزيزا وشهرا مباركا، وها نحن اليوم قد ودعناه واستقبلنا العيد. اعلموا أن أعيادنا يا أمة الإسلام من شعائرنا الظاهرة. فعن أنس رضي الله عنه قال قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة ولهم يومان يلعبون فيهما، فقال ما هذان اليومان؟ قالوا كنا نلعب فيهما في الجاهلية. قال صلى الله عليه وسلم إن الله قد أبدلكم بهما خيرا منهما يوم الأضحى ويوم الفطر. رواه أبو داود. اعلموا أن العيد هو يوم الجوائز، فهنيئا للمقبولين ويا لخسارة المفرطين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر ولله الحمد. أيها المسلمون عباد الله، اعلموا أن الأعمال الصالحة لا تتوقف بتوقف الأعمار، فإن انتهى شهر الصيام فما زال الصيام مشروعا حتى مدى العام، وإن انتهت التراويح فما زال قيام الليل مشروعا وهو دأب الصالحين من قبلنا، وإن انتهى شهر القرآن فما زالت قراءة القرآن مشروعة في كل وقت. قال تعالى واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه ويا فوز المستغفرين. استغفر الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى خلانه. قبل الإسلام قافل الجماعة صلى الله عليه وسلم قدفوا لربي دائما صحابان كمل القرآن. إن شاء الله دقيقة ستقف وصع دقيقة سنة صحابان كمل القرآن. يروقنا أبي بكر الصديق بفيق جت عجائبا تقول البتي من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات. نمني سنر راتوان نبي محمد دبراته نبي محمد جريدنا إسلام ما رهابه لبانيك. ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. نمني مدر ربي دبراته ربي زرانا براتا عليهم جروه فريك أسفل ربني ونجنه. نمني باتي رمضانا دبراته رمضان جريدك أمو نمني ربي رمضانا دبراته إن شاء الله ربي رمضانا حنجا زلالة تجرات على دعاء في جملة إساتون. قبل الإسلام وأنت قرآن جبا بيوم قبله بعد رمضان عبادة هارون وفجر سكو كله كمت دي رمضان في سمال دلالته صلاة وصلاة الكني صلاة الكني رمضان بودل يجو كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. رمضان في سوى قرآن قرآن نعمة الوجود جريت. رمضان في سوى قرآن صدقة نعمة الوجود جريت. رمضان في سوى دعاء حركات ودعاء نعمة الوجود جريت. رمضان في سوى بويات تغير مما نعمة الوجود بويات دور من رب سبحانه وتعالى. خلاف عبادات في رمضان كفرت كثير جبابا. إن شاء الله كلام سبك كثير مسجد خاص وقال تقفى يروح عصر رباني جهان شوالا أكيد كما ربي مدامن تجباتهم. وكما رب صلى الله عليه وسلم نمي رمضان سومني جهان شوالا اتيام فته جهان شوالا يكون رجل بياجا سومني بالكمامل أكبر بعدين بعدين تنحين بياجا سومني وبيزيك نمي سومني سوابا نمت أمد الرجل سومني أبدا يقول الله صلى الله عليه وسلم أنا بقول لك أنا عادي براكي بالكم لما صلاة
خينشنا يرو يسير إليه صلاة بالكما مالك جرادهما من مسلمات المسلمين تهيني صلاة جرادهما صلى الله عليه وسلم من صلاة ليه صلاة رمضان ليس ركعة وتك صلاة ركعة وتك صلاة بنيت يروش صلاة النبي ودوا كسايت خلاص إن شاء الله صلاة جرادهم بالكما خبره عليه وأنا وجه ديننا أكاد دام كذا يوجه رمضان كيس يروتك يرولا ما يروش يروتنا وأنا حتى الليل ربنا راكيل وأنا رمضان كيس سامي كتنا لنا رمضان بيقولون مرة وحاولتي شغلة أكين خير يوج وفيس قرانا عكانو دائما كيس قرانا عكاسو أمي تيجي بدك وأنا مبودا عربي بدك أمي جانجيو صحابان الجماعة بيقولون سنة كتوم إيه جامد أفوتن إيشان الشنطة تاني إسلام ما هو كبير نقول ده تاني جالسة تاني يك بجاه إسحاق وأنا بركني الرسول صلى الله عليه وسلم نما السيد المحمدين جابوا الصحابة إسحاق جاب إسلام هو من جامد أفوتن يوي قرآن بركتي متأسف ترتيل عليه حديث البخاري كيسته قرآن إسحاق جيفت ملاك سبب الأبواب بتوج جان سبب قرآن إسحاق جيفت ملاك بتوج خلاص قرآن تعجبنا دائما كنا عارض إيرجمنا بتقول قرآن عبارنا خبره رمضان كيس على في أمانة بريدة براتاته نمني بإيه نمت الدراسة النساء من سومنا الدم ربي سيابا جبا كلي سيابا سومنا نشاتو إيه رمضان بيقول ده ما أدري على تيجي يوجي كده ركز على رمضان خينا وما الإسلام ملتو رمضان كي ولم يساعده رمضان بيقول عبادة ربنا على في سورة رمضان بيقول صلاة سيلافه قرآن سيلافه دعاء سيلافه ذكر سيلافه رمضان في سكة بلدي يوجو إن شاء الله رمضان كريم قادم اللهم بارك علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن في صحة وعافية يا رب العالمين اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا واجعلنا من عتقائك تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وصل اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم جمعة نقبنا إن شاء الله جمعة dirqamaa miti garuu namni naannoo kana jirtan dhufuu dandeessan inshallah ammoo zuhrii salaatuu qabdan namni jummaa dhufne zuhrii salaatuu qabu